بالله من الشيطان الرجيم بسم الله आमीन الرحمن तुम الرحيم आमीन। जी यحया, आप पेज के स्टार्ट से शुरू करें। कुरान मुझे पहचाना है। हुरैन वही कह रही थी ना कि अपने खाला के साथ रहता है बंदा। ये वही लजीना लड़का है जो अपनी खाला के साथ रहता है। लेकिन उसको मेरा नाम याद आया उसको। हाँ, नाम तो यहया मेरे ख्याल में हाँ बोला था उसने। अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात वल्लदीना आमनु वाव है। वाह दिमाग खोलो आसिफ खोलो وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولها वला آماني अमानी। ولا أماني أهل الكتاب ومن يعمل سوءا يخزى به युख नहीं है, जीम है, युज। जीम का डॉट नीचे होता है, يجزى ऊपर होता به है। ولا युज्जा भी। يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون أو यदखुलू, यदखुलू। يدخلون الجنة ولا يظلمون نكيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله वत्तखज़ إبراهيم अल्लाहु واتخذ الله واتخذ الله إبراهيم خليلا خليلا खलीला। قليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا मुही। محيطا ويستفتونك في النساء قل الله कुलिल्लाहु قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلون بين अन النساء तादिलू, ना नहीं अन أن तादिलू। تعدلون ना कहाँ ولو है, नून है क्या यहाँ पर? أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل تميلوا कुल्ल الميل। كل الميل كل الميل فتذروها كالمؤلف
كالمعلقة. المؤلقة. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض. وكان الله غنيا حميدا. دي. ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا للذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولقد وإياكم وصينا الذين أوتوا الكتاب. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض. وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض. وكفى بالله وكيلا. ومن كان يريد ولله بهيرة. ثواب الدنيا فإن الله ولله ما في السماوات. وإن ولله. ولله ما في دي पढ़े ولله. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن إن يش- يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين. وكان الله على ذلك قديرا. ولله ما في السماوات وما في الأرض भाई ये وكفى यहाँ से पढ़ना है بالله. ई यशा यहाँ से पढ़ना है। إن يشأ يذهبكم أيها الناس أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. وكان الله سميعا بصيرا. पढ़िए। पढ़ा रहे क्या कर रहे हो तुम। यहया। من كان يريد ثواب الدنيا فإن الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميع بصيرا سميعا بصيرا। سميعا بصيرا उधर देखो मैं तुम्हें कह रही मैं उधर देख रहा हूँ। इसको जॉन की टेंशन है। मैं आपके साथ खेलता हूँ। يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. पढ़ें। يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم
أو الوالدين والأقربين، أن يكن غنيا أين إن يكن غنيا إن يكن غنيا أو فقيرا أو أو فقيرا فقيرا أو فقيرا. فالله والله أولى بهما. पढ़े أو فالله فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تؤردوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين يا آمنوا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. पढ़े पढ़े या अय्युहल लज़ीना آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل والكتاب الذي والكتاب الذي نزل على رسوله والكاتب الذي والكتاب الذي والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه وملائكته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، فقد ضل ضلالا بعيد بعيد دو بعيدا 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 पढ़े بعيدا بعيدا إن بعيدا. الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. पढ़े पढ़े إن إن الذين الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن ليغفر الله لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. पढ़ें يا الذين الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون أولياء من دون المؤمنين أولياء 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 الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين يبتغون عندهم العزة. عزة فإن العزة فإن العزة لله جميعا.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. पढ़िए। أيبتغون عندهم वक़द नज़्ज़ला यहाँ نزل से। عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستمزوا بها ويستهزأ بها ويستهزأ بها فلا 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 تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. बस। अच्छा जी, तो मैं आपका सबक नोट डाउन कर लूँ, उसके बाद हम जाएंगे आगे, ठीक है? तो याह्या साहब 100 स्कूल जा रहे हैं याह्या? जी जा रहा हूँ सर। कौन सी क्लास? P5। P5? ये कौन सी क्लास है? ग्रेड 5। ग्रेड 5। और पी का मतलब? ग्रेड। आयरलैंड में आयरलैंड में पी को ग्रेड प्राइमरी प्राइमरी। प्राइमरी। ओ, प्राइमरी। अच्छा अच्छा अच्छा, प्राइमरी। ओके ओके ओके। मैं पानी पीऊँ, 1 मिनट। जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. कहाँ देख रहे हैं? स्क्रीन यहाँ पर है। يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. जी सुनाए सूरतुल البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين آمنوا وعملوا إن الصالحات الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين إن في نار الذين كفروا बोला आपने. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر أولئك. البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك. هم خير البرية جيش. جزاؤهم ربهم جنات تجري جنات. عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. जी. Sir, Hmm. I think it's enough for today. Really? Yes, Why? because it's enough for today. Mama, नहीं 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 it's actually please. क्यों क्या हुआ है? क्या हुआ है बताओ ना मुझे और जो गेम खेलने की दिल कर रहा है मेरा भी बहुत कुछ का मेरा भी फोन कर दिया मेरा भी नहीं बहुत दिल कर रहा है please पीटने का. मेरा भी दिल कर रहा है मैं शॉपिंग करूं नया कोट लूं नए शूज लूं नया बैग लूं Sir, I think it's enough for today. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. नहीं सर मामा की बात नहीं सुनना अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह. फिर किसकी सुननी है बात? अल्लाह हाफिज खैरियत.